Bonjour les amis, salam alaikum الإخوان. برافو اوغانيو دي كوينتي اجوردي الخوت اللي ما كان عندنا لو كينتي، الناس ربحوا معنا لو كينتي، مبروك عليهم. على اي انا حطيت لكم لوتو كار دو لا كورس هو الرقم 4، هذا كان كوسيغ في الكينتي بدون منازع. انا حطيت لكم عاود المفاجأة، واللي غادي يفهم اللي كيتفرج ليا في لي فيديو ديالي راه غادي يحطو بارمي لي 3 بروميي. على اي بالنسبة لاكورس تغدا عندنا فانسن بريمير كورس، الكورسة الأولى في فانسن. هذه كورس أوروبيان 70,000 أورو، المسافة 2100، ديبار ألوتوستار 2100 متر. كورس أوروبيان لا كورس أ، هاد لا كورس أ كيتجمعوا فيها ديما لي شوفو المزيانين. كاتيجوري طالعة، عندنا لي كاتيجوري، عندنا الأ والبي والسي والدي والأو. الأو هي الضعيفة فيهم كاملة، الأ هي لا ميور كاتيجوري ديال لي شوفو. دونك غنمشيو لاول شوفال اللي مداير انديس في الكرونو، واللي هو لو كرون فافوري رقم 5. مال دو سيزون، عاود عنده 6 سنين، صغر منهم فلاج. هذا عاود مزيان. الكورسا اللي قبل من الاخرى كان راكب علو ماتيو ابريفار، مشى كرون فافوري، كانت عنده النمرة 8 وتكلاسا هو الثامن مي. الكورسا الاخرى ديالو كما غتشوفوا مع إيريك رافان غانيو بانديس في الكرونو، جرى مع امور اس تاباسكو سيدي مع دي شوفو اللي مزيانين. دونك رقم 5 نحطوه في لا سيليكسيون نيميرو 5 دو لا سيليكسيون. العود الثاني هو رقم 7 فريمان. فريمان ديفيغي دي بوستيريور هاد المرة هادي كآخر مرة، دار 5 في 2100. ديجا غانيو ب 1.11 في الكرونو، ها هو آخر كورسة دار 5. آخر كورسة دار 5 مع إلينا دي كواترو. إلينا دي كواترو جات 4، كانت بجوجهم عندهم الماري كبار. الربعة رقم 4 كانت عنده النمرة 11، يعني دوزيام لين. ورقم 7 كانت عنده دوزيام لين توا رقم 13. دونك لو نيميرو 7 دون لا سيليكسيون، الخمسة والسبعة، لو 5 اي لو 7 دون لا سيليكسيون. مون تخوازيام شوفال هو رقم 4 إلينا دي كواترو. بروميير لين سا ديستونس دو بريديليكسيون، المسافة ديالها هي 2100. اوبليجي دي كخوار، نحطوه في المرتبة الثالثة. هاد العودة هادي في المرتبة الثالثة، نيميرو 4 en troisième position. En quatrième position, le numéro 8 المرتبة الثامنة هو رقم 8 avec دافيد توما. مزيان داير ديجا كاتريام في 2100، كاتريام في اونغان في 2150. ما عندوش مشكل هاد العود هذا. اون غارد دو لا سيليكسيون هذا il faut le reprendre. رقم 8 نحتفظوا به في لا سيليكسيون. من بعد عندنا رقم 6 ايستوود بارك avec Tony Le Bieler. L'autostar 600 Sport هو ديجا داير بروميي اي دوزيام في اونغان، تروازيام في لا بتيتي كرون بيست، كاتريام اي تروازيام في لا كروند بيست. هنايا لو كرونو ديالو مزيان، غنحتفظوا به في لا سيليكسيون. من بعد هاد الخيول هادي غنمشيو للدوزيام لين. عندي لكم ان شوفال كي بو فيغ لا ديفيرونس دون ان باركور اللي هو رقم 10 روكيتيلي. روكيتيلي افيك جابرييل جيلورميني. هذا عاود ديال المسافة ديال 2100، ها هو جا دوزيام. كانت عندو النمرة 10، كان راكب على إريك رافاه. دابا جيلورميني il peut être là on garde de la sélection رقم 10 نحتفظوا بها الخوت في لا سيليكسيون. وعندنا رقم 13 الكابون ستيكا. الكابون ستيكا كيما غتشوفوا ديجا 7 في اخر كورسه ديالو في 2100، 6 قبل منها. ممكن يتبلاصا ابيلكوت نحتفظوا به في لا سيليكسيون رقم 13. واخر عود عندنا numéro 13 dans la sélection. آخر عود c'est le numéro 14, c'est notre dernier cheval avec Lio Abrivar. Deuxième في 2100 في آخر كورسة ديالو. L'autostar c'est son sport aussi. Il peut garder une place. يمكن له ياخد شي بلاصة. هذا العود ديال لورون كلود أبريفار.
بون شوفال دو فيتاس نحتفظوا به في لا سيليكسيون. اي مون روغري سي لو نيميرو 9، هذاك عندي في الروغري، هذاك العود رقم 9. انا ما احتفظتش به، ولكن ممكن يتبلاصا. اللي غيلعب بالاكس يديرو مور الاكس. هنا عطينا في البرونوسي عطينا 5-2. الجوج هو العود ديال بازير، انا ما احتفظتش به بكل صراحه. اللي بغى يلعبوا العود رجع على فورم ديالو. عندنا الخمسة والجوج. بالنسبة لسكوند شونس 3 و7 8 4 9 و6. اللي زود سايدور عندنا 13 14 10 12 والواحد. انا خديت من اللي زود سايدر 10 و13 و14. وبالنسبة لسكوند شونس خدينا 6 و4 و8 و7. ومن اللي فافوري خدينا رقم 5 بوحدو. هنا لا ديرنيير مينيت سي نيميرو 4. دونك لو نيميرو 4 رجع لو سبور ديالو اللي هي 2100. هذا غادي نحتفظوا به. ممكن هاد العوده هادي تجي تبلاصه. نشوفوا لو باسي ديال لا كورس توجور كيجيو كيما غتشوفوا هنا، كيجيو لي نيميرو كبار. لي توكار ايلا جوج لي فافوري وثلاثه الخيول دي توكار. هادي الباسي ديال لا كورس، عاود دخل ب 66 واحد ب 39 واحد ب 43. اذا هنا سالينا لا سيليكسيون ديالنا الخوت. دعمونا بلي لايك ديالكم. ميرسي دو بيان فيغ لي لايك. Je vais vous laisser maintenant la sélection complète. Mes amis, voilà la sélection complète. On a le 5, le 7, le 4, le 8, le 6, le 10, le 13 et le 14. Mon regret, c'est pour le numéro 9. الخوت عندنا 5 7 4 8 6 10 13 14. هادو هما الخيول اللي عندنا. والعود اللي في الروغري انا حاطو هو رقم 9. بالنسبه لكم الاخوه ما تنساوش اننا اليوم غادي نديرو لو لايف ديالنا مع 9:30. الاخوه اللي كيتفرجوا في لا فيديو التحقوا بينا مع 9:30. Mes amis, on a le live aujourd'hui vers 21h30 9:30. هاد العود هذا ديال بازير علاش انا هربت منه هنا غنقول لكم علاش. غادي نرجع لكم ليه لهاد العود هذا اللي هو سي دي، لحقاش ما راكبش على بازير. باسكو بازير ني با او سول كي دي نيميرو 2. سي بور سيت ريزون كو جي با غاردي سو شوفال. انا ما احتفظتش به. هذا كيركب على بازير. هنايا جوك اخر ما دار به والو. اخر كورسه ديالو كنركب على بازير ني با لا. كاين كونغار اللي هو ولد خوه. دونك جي با غاردي. واللي بغى يلعبوا سي كيلكان فو جوي نيميرو 2 il peut le jouer. كنتمنى لكم حد سعيد. بون شونس ا توس اي ا دوما.